بالنسبة لهاد الشكوريه، شنو اللي وقع؟ كان ايامات ال protectorat ديال فرنسا، كانوا الناس كل شيء باغي يخدم ويقلب على بلاصتو، لان كانوا كيشوفوا اللي في الجزائر مسجلين وعندهم disque وكل شيء، بحال اللي وقع بالنسبة للراي هاد الايامات. كل شيء بغى يسجل بحال دوك الناس، بحال لين مونتي، Reinette L'Oranaise. Reinette L'Oranaise، ليلي العباسي. donc جابوا داك الشكيل مع الموسيقى، ومنهم الاول هو الله يرحمه سامي المغربي، لان نيت ملي مشى مع فرنسا ل Pathé Marconi باش يسجل، وملي جاو سولوه قال لهم شنو هو السميه؟ ماشي سالومون امسالا، قال سامي المغربي. منهم الا بغيتي هو اللي حل واحد الباب باش كل ولا وكل شيء ولا كيتسمى المغربي. كاين اللي عاود بدل سميتو، حسين السلاوي، زهره الفاسيه. صحيح. زهره الفاسيه. ريموند البيضاويه. ريموند البيضاويه.